بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله شيخ، ما شاء الله ما شاء الله في عمرك في صوتك. ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله ما شاء الله. الله ما شاء الله جزاك الله. نعرہ تکبیر. الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله شيخ، ما شاء الله ما شاء الله في عمرك في صوتك. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله ما شاء الله. الله